الا فكرتي معايا غير بال logique وبالمنطق، تخيل معايا ان واحد السيد غيوريك كيفاش دير 2 المليون ديال الدرهم وهو اصلا كيطلب منك ديك 300 ولا 400 درهم ديال الدوره. راه لا يعقل. رد بالك مزيان. اي واحد تشوفو مسكين كيجيب واحد 2000 او 3000 درهم ولا 4000 درهم بواحد المجهود اللي هو كبير بزاف، كيجي واحد كياخذها ليه بواحد الطريقة اللي هي professionnelle وكيسوق ليه انه ممكن الى حط ديك 2000 درهم انه غيولي يشد ديك 3000 ولا 4000 ولا 5000 درهم، ولا انه بقى يدير واحد 100 commandes ولا 200 commandes في النهار. الاخوان، السلام عليكم. كنتمنى انكم تكونوا كاملين بخير وعلى خير وبصحه جيدة في هذا الفيديو الجديد، فيديو تحت الطلب ديالكم، لانكم نتوما اللي طلبتوا مني هذا الفيديو. واخا صراحة بعدت بزاف على هذه الفيديوهات لانه ما كيلقاوش واحد التفاعل اللي هو كبير بزاف. الاغلبية ديال الناس كيبغيو يبداو l'e-commerce local وكيكونوا حايرين وكيتجهوا لعند شي ناس كيطيحوا في مشاكل اللي هما كبار. من بين هذه المشاكل كاين اللي كيتنصب عليه الفلوس ديالو، لانه اي واحد نقدر نقولوا انه الاغلبيه، سمحوا لي كاين الشمس، نجيو هنا ندرقوا على الشمس، لانه الاغلبيه، اسمعني مزيان، الاغلبية ديال الناس اللي كيسوقوا لكم على اساس انه التجارة الالكترونية فيها ما يدار، ممكن انك دير بها 1 مليون ولا 2 مليون ديال الدرهم، هذا كون على يقين انه راه باغي يدير لك غير 300 ولا 700 ولا 800 درهم باش غدير عندك ال formation هذه. باش نكونوا هنايا واضحين، الناس اللي كيقولوا انه الا بغيتي تتعلم التجارة الالكترونية كاينه واحد ال formation اللي هي logique معقولة كتدخل العقل بواحد 300 ولا 350 درهم، كيوريك كيفاش ممكن انك دير واحد 300 ولا 400 درهم التجارة الالكترونية، نقدر نقول لك انهم شي حوايج اللي هما بصح كاينين. 300 درهم ولا 400 درهم ممكن اي واحد انه يديرها بواحد الطريقة اللي هي بسيطه، وماشي ضروري انك تكون expert وانك ضروري تكون انك واحد السيد اللي هو كتقن بزاف ديال الحوايج باش دير هذا الرقم هذا. لا، يكفي انك تلقى واحد ال produit X تعرف كيفاش تسوقوا. اي produit طريقه التسويق ديالو كتختلف على طريقه التسويق ديال les produits الاخرين. ما تخدموش ب les produits ديال عاشوراء، غادي يجيب الله التيسير. الاغلبية ديال الناس اللي ما كينجحوش في التجارة الالكترونية كيديروا بزاف ديال الاغلاط، اللي من بينهم وانهم كيمشيو يشوفوا les produits اللي هما déjà محروقين في السوق. هذه الاولى. ثاني حاجه، كيخدموا بنفس ال vidéo publicitaire اللي خدام به السيد اللي كان خدم به على قبل منه. ثالث حاجة هو انه ما كيعرفش يسوق ال produit ديالو. كاينين بزاف ديال les plateformes في ممكن انك تسوق les produits ديالك، من بينهم الانستغرام، يوتيوب، تيك توك، سناب شات. كل produit و l'audience ديالو، كل produit والجمهور ديالو. يعني الا كنتي عارف شكون هي الفئة المستهدفة اللي غادي تستهدف وفين كاينه بالضبط، ال produit ديالك كيمشي لدوك الناس اللي هما اصلا intéressés به. حتى هنا كلشي مزيان. ندوزو لواحد النقطة اخرى، هو انه كاين شي واحد كاينين شي ناس كيسوقوا لكم على اساس انه كي قلت لكم قبيلة ممكن انك دير مليون و2 مليون ديال الدرهم، وكيوري لكم حياة البطخ، كيوري لكم كيفاش كيخسر الفلوس هنا، كيفاش شرا طوموبيل غاليه. داك الشيء الاخوان راه ما كاينش في الاول ولا في الثاني، خصك تصبر. راه الاغلبية ديال دوك الناس اللي كيبينوا لكم داك الشيء يكون اكيد انهم عندهم des business اخرين، عندهم مشاريع اخرى خدامين بهم. الا فكرتي معايا غير بال logique وبالمنطق، تخيل معايا ان واحد السيد غيوريك كيفاش دير 2 المليون ديال الدرهم وهو اصلا كيطلب منك ديك 300 ولا 400 درهم ديال الدوره. راه لا يعقل. رد بالك مزيان. اي حاجة الاخوان كتبان لكم انها صعيبه، قد ما هي سهله. ال e-commerce راه هي التجاره. كاين ال E في الاول اللي هي ال électronique، التجارة الالكترونيه. الا كنتي كتفرج شحال هذا، كان الواحد باش يدير واحد ال projet كان خاصو يكري واحد المحل، كان خاصو يدير بزاف ديال الحوايج، كان خاصو يجهز، كان خاصو. ال e-commerce بشكل اخر، الا بغيتي تكري واحد المحل كتكري واحد store، بغيتي تجهزو كدير ليه واحد template اللي مزيانه، كدير ليه design اللي هو زوين. يعني كيف كيف. الفرق فين كاين هو انه في الواقع كيكلفك ولا كتسباندي بزاف ديال الفلوس، وفي المواقع ما كتخسر حتى شي حاجه. هذا فيديو من بين الفيديوهات اللي غنبقاو نديرو ان شاء الله كل نهار فيديو. هذا رمضان هذا كنت خارج، قلت علاش لا ما نديروش واحد الفيديو تستافدوا فيه، ننبه فيه الناس باش ما يبقاوش يتنصب عليهم، لانه اي واحد تشوفوا مسكين كيجيب واحد 2000 او 3000 درهم ولا 4000 درهم بواحد المجهود اللي هو كبير بزاف، كيجي واحد كياخذها ليه بواحد الطريقة اللي هي professionnelle وكيسوق ليه انه ممكن الى حط ديك 2000 درهم انه غيولي يشد ديك 3000 ولا 4000 ولا 5000 درهم، ولا انه بقى يدير واحد 100 commandes ولا 200 commandes في النهار. داك الشيء ما كاينش. كنتمنى انكم تكونوا كاملين بخير وعلى خير. ما تنساش الى اول مرة كتشاهد الفيديوهات ديالي ما ترددش انك تشترك في القناه، كاينين فيديوهات زوينين، فيديوهات في المستوى. دمتم في رعاية الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.